السلام عليكم جميعا في ملتقى رحمة لتربية الطيور. تبارك الله على الإخوة من أول قائمة إلى آخرها. تبارك الله على السي عماد والإخوة جميعا. خويا عماد، تذكرت واحد النقطة اللي هي مهمة. مثلا الإخوان بالنسبة واحد المسألة يعني وقعت، دارت المشاكل للمربين بالنسبة للطيور ديالو. دابا كيكون مربي تيسمع بواحد الخلطة، مثلا خلطة كيجي كيصيب بحالها وتيقدمها للطائر مباشرة. هنا أكبر خطأ غادي يرتكبه المربي هنا، لأن هذاك الطائر أصلا اللي كان عند المربي ما عمره تذوق هذيك الخلطة، ولا ما عمره كلاها ولا تذوقها. ملي كتصيب هذيك الخلطة كتقدمها للطائر مباشرة وكتعطيها ليه بكثرة، كون على يقين أنها راه غتصيب لك الطائر ديالك في شي مرض، لأن الطائر تقدر تعجبه وغياكل منها بزاف. الطائر ما متعودش عليها. دائما في تقديم اي اكل جديد للطائر راه كيتقدم بخطوات، يعني كيتقدم في الاول بالقليل، مره اخرى عاوتاني نزيدوا شويه على داك القليل ونقدموه ليه، وغاديين وحنا كنعطيوه في الاكل باش ما يكونش هذاك باش هذاك الاكل ما ياثرش على الطائر. هذه راه نقطه حتى هي باش نردوا منها البال. وتبارك الله عليكم الاخوان جميعا في ملتقى الرحمن لتربيه الطيور. وتبارك الله على خويا عماد. وكاين واحد المساله اخرى عاوتاني الموضوع ديالك ديال اليوم، يعني كاين مساله اخرى، وهي دائما يكون مربي يدير هذيك المقوله ديال الوقايه خير من العلاج. والمربي خصو يكون دايرها لانه هو اللي كيتعامل مع الطائر ديالو في القفص. يعني الا بغى مربي يعني ولا اي مربي يكون عنده طائر يعني في صحة جيدة على مدار السنوات، ماشي غير على مدار سنة واحدة، على مدار السنوات، دائما كما قلنا يعطي مواد، يعني يعطي حبوب بطريقة منتظمة، يعطي مواد طبيعية راه مفيدة لإخوة الطيور، ولكن تعطى بطريقة منتظمة. المواد الطبيعية شنو هي المواد الطبيعية؟ منها الخرقوم البلدي، الزعتر، الثوم، الحامض، سميتو لا ننسى شي حاجة، الزعتر، بالناس الزعتر، الفحم النباتي، الطين الأخضر. هاد المسائل كلها راه مفيدة للطائر، ولكن تعطى بواحد الطرق اللي هي منتظمة باش نحميو الطائر ديالنا. وكتعرفوا بأن الطيور راه كتعيش 4 مراحل في السنة. كتعيش مرحلة غيار الريش، مرحلة الراحة، مرحلة التجهيز، ومرحلة التزاوج. والمرحلة ديال غيار الريش الإخوة راه كتلعب دور في صحة الطائر على مدار السنة. هاد النقطة هذه اللي هي مهمة وما خصش المربي يتغافل عليها. دائما خصنا نعتنيو بالطيور ديالنا من المرحلة ديال غيار الريش على مدار السنة، يعني نبقاو غاديين معهم كما قلنا بمواد طبيعية، بواحد الغذاء منتظم ومتكامل، يكون فيه جميع أنواع خضار، فواكه جافة، الحبوب تكون كما قلنا منتظمة، ومواد طبيعية اللي هي راه كتلعب واحد الدور كبير في الصحة ديال الطائر باش يبقى الطائر في واحد الصحة جيدة. لأن الطائر إلا كان في صحة جيدة غادي يسمعك، غيعطيك تغريد، غيعطيك واحد الجماليه في المنظر، غادي يعطيك واحد يعني غادي يعطيك واحد كي كنقولوا حنا واحد الوناسه مع هذاك الطائر، يعني غتكون عندك واحد الولاعه معه. اما الا كان الاهمال فهنا الطائر كيتعب، المربي كيتعب. يعني كيولي الا كان الاهمال كيمرض الطير ما غاديش يغرد ليك، يعني غادي يكون في واحد الريش ديالو غيكون يعني ماشي هو هذاك، الوقفه ديال الطائر في القفص ماشي هي هذيك، التغريد ما غاديش تسمعو. يعني هنا غتبقى مع الطائر ديالك غير بالادويه وبالعلاج، غادي الطائر غيتعب وانت غتعب معه. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. وامسيه طيبه وتبارك الله عليكم، وكنتمنى ما نكونش ثقيل عليكم، وكنشكركم الاخوان جميعا من اول قائمه الى اخرها في ملتقى الرحمن لتربيه الطيور. تبارك الله على السي عماد، وتبارك الله على المداخله ديالك.
فعلا راه ذكرتيني بواحد الامور اخرى، لان كاينين امور كثيره يعني اللي كتصيب الطائر بمرض مفاجئ. مثلا يعني كما كيمشي مربي كيمشي يشري شي طائر جديد، يعني ما تيجيبو تيدخلوا للفاج ديالو مباشره، يعني بدون ما يطريطيه، بدون ما يعوم ليه، بدون ما يضيف ليه النقطه هذيك، ديك المضاده ديال الفاش، هذيك النقطه اللي تنديروا للفاش ضد الفاش. يعني وكيكون ربما يقدر يكون حامل شي فيروس، يقدر يكون حامل شي مشكل في البطن ديالو هنا. وما كتظهرش في هذاك الطائر هنا، كيقدر توصل العدوى للطيور الاخرى اللي كتكون عنده في ليلفاج. وحتى ملي تيدخل شي طيور اللي كتكون غريبه في ليلفاج ديالو، مثلا تيدخل شي طائر عنده واحد الصوت ما متعودينش عليه الطيور، حتى هو راه كيشعرهم بالخوف. وكاين امور كثيره خصنا صراحه في هذه المساله، ولكن نمشيو لاوديو اخر. ندخلوا للمرحله الاخرى، وهي شنو نقول لكم الاخوان. يعني ملي تكلمنا على التغذيه وتكلمنا على التغذيه المفاجئه والنظافه ديال المشربيات، ندخلوا دابا يعني التهويه ديال الطائر والتشميش حتى هي راه تتلعب دور. وحتى الاخوان نردوا البال من لي كولوندير. الكولوندير هو راه تيأذي الطيور وتيخرج فيهم العجب. هذاك الكولوندير تيخرج فيهم امراض، تيخرج فيهم قله الحركه، كيولي الطائر مصاب يعني بامراض في الحنجره ديالو، في الصدر ديالو، في هذه تا كيولي كيسيل النيوف ديالو، تا هما تيسيلوا بحال الانسان. نقطة أخرى كما قلنا التهوية، نضيفوا واحد المسألة، وهي نحترموا حتى المكان اللي غنحطوا فيه الطائر. يعني ما تكونش الرطوبة حتى هي راه كتأثر على الطيور. هذه نقطة أخرى، ونتمنى أنني لا نكون نسيت شي حاجة. واحد النقطة أخرى مثلا نضيفوها حتى هي.